بسم الله الرحمن الرحيم. هنوريكم برضو طريقة فك العداد بتاع فيرنا 2007. بتفك اول حاجة المسامير دي. تمام. احنا بنفك طبعا علشان القراية بتاعت الكيلو متر فاصلة، فعايزين نعرف فاصلة ليه. وكمان في طبعا اللمبات المحروقة ممكن تغيرها من غير ما تفك العداد، بس في امبير معلق برضو هنبص عليه. تمام. فكينا المسامير. لازم كمان نفك الوش الخارجي ده فك على صغيرة. فك الوش الخارجي الازاز ده. وشلنا الامبيرات. تمام. بعد ما شلنا الغلاف الخارجي هنا شلنا الامبيرات تبقى مظبوطه زي ما هي. وطبعا هنا بتيجي هنا في كليبس اهو. تمام. وفي كليبس دول طبق كحاجز. تمام اهو. دي سهله جدا. السلام عليكم. طبعا فكيناهم. خلي بالك دايما في الفك والتركيب. وعندنا لمبه دي محروقه نركبها. طبعا زي ما قلنا لكم احنا فاكين عشان الشاشه بتاعه الكيلومترات مش شغاله. تمام. احنا خلصناها. طبعا كانت المشكله اللي فيها كانت عايزه تنظيف حاجه بسيطه، وكان في خط مهرب عملناه. نجرب دلوقتي نوصل الفيش. وكانت الجنب ده كان مظلم. تمام. تمام. ادي الشاشه زي ما انتم شايفين واصله. تمام. اشتغلت اهي. وجميع الانوار كلها الحمد لله اشتغلت باللمبات. وطبعا زي ما شرحنا برضو في الفيديو، الشنطة بتنور تاني. هنا لمبة برضو. ده برضو ده ليها فيديو مخصص ازاي، يعني احنا نزلنا فيديو قبل كده ازاي توصل الشنطة. تمام. ده بالنسبة ودلوقتي برضو هنقفل لكم. اهم حاجة بقى في التقفيل اهم حاجة في التقفيل وانت بتقفل تاخد بالك من كل حاجة انت فكيتها. تمام. تراجعها كويس جدا وتراجع اللمبات. دي طبعا اللي هي فكيناها يعتبر اول حاجة بنرجعها. ركب المسامير تاني. تمام. يعني دايما وانت بتفك تخلي بالك من الخطوط والكليبسات. العداد ده للاسف كليبساته ضعيفة، يعني ممكن لا قدر الله في اي وقت تتكسر.
وفي نوعين لمبات على فكرة بالنسبة للفيرنا، يعني للناس اللي بتفهم، في نوعين لمبات. في لمبات ليد لو حابب تنور العداد زيادة شوية، وفي العادية بتاعتها. في ناس بتجيب لمبات صيني للأسف مبتبقاش حلوة، بتحرق العداد يعني. نصيحة ليكم لما تيجي تجيب لمبات، جيب لمبات تكون كويسة جدا، بحيث ما تضرش بالباغة بتاعت العداد. طبعا كده تقفل الاعداد بالنسبه للخلف. تمام، نيجي ورا قدام هنا. الامبيرات دي طبعا في ليها ارقام. تمام، ليها ارقام بتبقى 2 مثلا، ده 1 وده 2 وده 3 وده 4. ليها ارقام هتلاقيها مكتوبه على الامبير، وانت بتفكه هتلاقيها مكتوبه. تمام، يعني مش عارف هيبقى واضح ولا لا، مكتوب هنا بالخلف 2. عامة مش هيبقى واضح قوي، بس ده مثلا عامة لو مش عارف الارقام بتيجي، يعني لو جبنا ده هنا مثلا هنلاقيه قصير قوي، هنا هتلاقيه بالظبط مظبوط على 1. او ممكن تجيب التاني برضو، هتلاقي فيهم واحد قصير وواحد طويل. لو حطيناهم كده هتلاقي فيهم واحد طويل وواحد قصير. الطويل ده هو اللي بيركب لأعداد الكيلومتر اهو، تحطه على الصفر بالظبط عشان يبقى مظبوط، وتيجي هنا على الار بي ام نفس الوضع. تمام، وفي 2 امبرين صغير، ده بتاع البنزين برضو. احنا ما حركناش الامبيرات طبعا، ده كان فيه مشكلة برضو، اتنضف تمام، ظبطه بقى كويس. والامبير ده برضو نراعي انه يبقى ده امبير الحرارة، نراعي انه يبقى على الخط. تمام، ده الشكل. ونجرب الاول قبل ما نفك، اسف قبل ما نركب مش قبل ما نفك. احنا اهو جربنا اهو قبل ما اقفل بقى عداد الكيلومتر شغال. تمام، نجرب برضو انوارنا. تمام، الانوار اهي شغاله، كل حاجه شغاله يمين شمال. وطبعا العداد ده كان فيه مشكله. تمام، نرجع كده، كانش بيطلع خالص، ده كده بيطلع. نجرب لكم برضو الار بي ام. تمام، كده ان شاء الله باذن الله. كمان باقي الباغه نقفلها. تمام، قفلنا دي. تمام، نرجعه طبعا مكانه تاني. ده ليه 4 مسامير، قلنا 2 تحت، يبقى هنا 1، يبقى هنا 1 وهنا 1 وهنا 1 وهنا 1، 4 مسامير. وبعد هنقفلهم. تمام، نقفلهم معاك زي ما احنا.
تمام. قفلنا كده، باقي بقى ايه؟ نركب دي. طبعا ليها كليبسين من تحت، نلاحظ ان مفيش حاجه تتكسر كده ان شاء الله. يعني ليها مسمارين من هنا، وبعد كده ترفع الدكسون فوق ونجرب تاني. تمام اهو، العداد اشتغل تمام، اللي هو كان عطلان، والارقام العداد الكيلومترات اشتغلت تمام، مفيش اي مشكله. شكرا لكم. كان معكم مفاتيح الذهبيه احمد عبد الله.